أبا محمد يا حسن ابن علي يا حسن ابن علي أيها مجتبى أيها المجتبى يا ابن رسول الله يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا حجة خلاخر يا حجة الله يا حجة الله على خلقه على خلق يا سيدنا و مولانا يا سيدنا مولانا إنا توجهنا إنا توجهنا واستشفعنا واستشفعنا وتوسلنا وتوسلنا بك إلى الله بك إلى الله وقدمناك وقدمناك بين يدي بين يدي بين بين يدي بين يدي بين يدي حاجاتنا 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 حاجاتنا